مع العلم هذه القيافة كلها كلفتني $1500 من غير الحزام. 1500 دولار؟ 1500 دولار القيافة من غير الحزام والقبعة. يعني إذا أضيف الحزام اللي يثبتون عليها تطلع $2500. هذا الستايل ايش قد صار لك بيش تلبس؟ صار لي 3 سنوات بيه. يس. منين تاخذ الملابس مالتك؟ من مول منصور، من الانترنت، يعني اطلبه اونلاين. ثق بالله هذول خطيه. هذا ليش صار هيك؟ لانه ماكو فوق راسه موجه ناصح يفهمه انه قيمتك الحقيقيه لا بقصه شعرك ولا بالاكسسوار اللي تلبسه ولا بسعر ملابسك. قيمتك الحقيقيه بالفهم، بالعقل، بالعلم، بالمهنة اللي تمتهنها حتى الناس تحترمك لأجلها. وإذا كانت قيمتك الحقيقية هي بمقدار ملابسك شقد وشقد تسوى بالسوق، فأنت ما إلك قيمة. ليش؟ لأن هسه أقدر أجيب لك 1000 واحد أنيق، بس شنو الفايدة؟ أنيق وحكي مخربط. تقدر تلفت انتباه الناس بلحظة واحدة من خلال مظهرك، بس كلهم تهزمهم إذا نطقت كلمة واحدة وأنت تجهل. هذول الشباب كلش خطية، لأنه هذا بعد 5 سنوات راح يطلع هاي فيديوهاته، يطلع هاي صوره، ويقول يدق على راسه أنا شلون كنت هيجي أسوي. وكلنا إحنا مرينا بهذه المرحلة، لكن الفرق كان أكو كبير يوجه وينصح ويعلم. من حقك تسألني تقول لي يعني شنو الأناقة مو مهمة؟ النظافة مو مقياس؟ لا حبيبي، مهمة وأساس ومقياس، بس مو هي اللي تحدد قيمتك. وحدها مو كافية، لازم أكو علم وفهم بدماغك تشيله حتى الناس تحترمك وتقيمك لأجله. أما إذا اعتمدت بس على أناقتك، هاي إذا موجودة أصلا يعني، فأنت مفلس.